كيف وين موقعه؟ مكانه في هاردز. وين موقعه؟ وين؟ وش اللي وين؟ يعني وين؟ ما سمعت المكان. سعود اترك الجوال. نايت. اي وين؟ برج هو هاردز؟ اصلا برج هاردز. شكلك ما تروحين كثير، ودي اسالك من اماكن كثيرة دائما اروح لها. صادق يعني انا جاهله. انت جاهله جدا. من والله يوم شفت ما لابسه دي أفهم. النظارات إيش أسوي؟ من يوم شفت لابسه دي النظارات حقت السباحة وانا داري الناس اصلا من جنبها هذا بالسفريات. الضغط، حسبي الله العظيم. عدو. تقول استاذ رياضيات. صراحة للامانة يعني انا اول مرة صراحة. انت مدرس رياضيات من دون طلاب. لا ونعم في المدرسين، انتبهي يا شهد. اقول من دون طلاب، ما تتريق على المدرس. خلاص نقول اسمه ونعم في المدرسين. طيب والنعم ما قلنا شيء. خلاص بعد تقدمين اعتذار يا بكره، ترى ما شيخ احنا فاضيين. اقعد زين، ذا السيقان. اقعد زين خلينا نسولف. ترى انت قاعدة، ترى وانت تقولين ذي الكلمة الحين لي، ترى استغلطين على، يعني كنا استغلطين على ابوي الله يرحمه وجدي والاهل. ابن الحلال اقعد زين. انا من يوم عرفت نفسنا احنا جلستنا واهلنا كذا، جلستنا معروفة. طيب يلا وين وش بعد؟ اي وين رحت؟ ها؟ وين رحت؟ انا احب اروح الامانة الاماكن اللي احب اروح لها اللي هو انت قاعد تغش من الجوال. لا انا قاعد اشوف اصلا اللي هو برتي ارقى من يعني ارقى مكان انا دائما اروح له. اي يلا عطنا. مرة جميل، عرفتي؟ وش هو وش اسمه؟ البارتي. البارتي؟ ايوه عرفتي؟ هذا ارقى، اي ارقى مكان تروح له؟ دا يعني دائما يعني على اروح يعني اتمشى في ذيك، دقت علي. يا الله. اهلين. اهلين هلا. ادرك تروحين الماي فير، الماي فير قد رحتي له؟ ليش تغششينه ليه؟ تخليه. اي الماي فير عرفت، هي ما تعرف شيء ترى، اول مرة تدل. اي عرفت الهرتز، اي عرفت الهرتز. اي عرفت، بس هي الله يهديها ما تعرف ترى. ليش علمتني؟ خليه. والله قايل له احنا ما نتقضى الا من هناك، بس انها الله يهديها شكلها من جنبها، شكلها ما تسافر الا مع ناس يدلونها، واضح اصلا. لا اله الا الله يا سعود. وشو؟ سعود. اما تطلع طيارة ناس. الحمد لله انا ما اطلع طيارة ناس. كذاب كذب. تطلع طيارة يعني. قلها اتحداك تقولها. قلها. لا انطقها. طيارات ايه؟ انطقها. فيك وش فيك شبيت؟ طيارات ايه؟ ايه؟ هرج. ايه قلها. وهاردي ترى الروح. الطيارات ايش؟ وهاردي مقل مو تقهر. انا اركب طيارات ايش؟ طيب قلها. ايه الناس اللي تاكل معهم كويسين ترى. ها؟ ايه عقب. شكرا، راح اتصل عليك. ايه راح اتصل عليك في اي خدمات. وش الطيارات؟ دقت علي. انقهر. سمي. اي طيارات ناس، اي دارية انت قلت طيارات خاصة، قالت لك طيارات خاصة، ليه ما تقدر تقولها؟ ايه اهم شيء انها طيارة يعني تروح، يعني وش الله كل السفريات اصلا انا مهايف عليه، الى المكان مهايف عليه، كل السفريات طيارات خاصة، انا تستهبل انت. قالت لك شفت، بس انت تحب تكذب. وش اسمها الطيارات يعني؟ يلا اعطيني اسم طيارة، اعطيني اسم طيارة دائما تروحين عليها. طبعا ما ادري ايش فيه. خفي بطنك، خفي بطنك. يلا يا عيوني. والله. ها انت تعال سعود. بعدين مع الشيطانه. الله يا الدنيا يا وش الله الله يا الدنيا. الدنيا، وش سويت لك انا؟ الله يا الدنيا يا بدينا لواقع. بدينا يا إيه، بدينا اللواقة لواقع. انت. لا اسمع انا بقول. بدينا اللواقة. اسمع، بقول لك شيء. اقعد زين. فيك يعني زعلت الحين؟ صلت غلطي، ايش فيك؟ انت تجيب الكلام من نفسك، ليش تكذب؟ ليش لما ما تقول كذبت. الكلام تقلبه؟ ليه؟ ما كذبت. طيب خلاص كيفك. ليه ما قدرت تقولها يعني؟ ليه؟ شو؟ ما قدرت تقولها؟ شو؟ شو؟ جد بسألك سؤال. نعم. أسألك بالله وش شهادتك؟ قلت لك آخر مرة، ليش قاعد تعيدها علي؟ لا الشهادة وش هي؟ شهادة جامعية. وش التخصص معليش؟ Graphic design. نعم. Graphic design. Graphic design. وش هو graphic Design يعني جرافيك يعني Design. مصممة. ايه مصممة انا. لا وين؟ انا اقول ليش انا عقلي ما تطابق معك. انا لا قانون. انت ايش؟ قانون. اي جامعة؟ الملك سعود. ما شاء الله. متى تخرجت؟ عام 32. مارست المحاماة؟ كثير. ما شاء الله. وش أكثر قضية يعني طولت معك؟ البجامة الحمراء. شو اسمه؟ الله يلعن، استغفر الله. لا اله الا الله. وش اللي صار؟ وش فيك انت؟ وش جاك؟ ما ادري وش اللي جاني كذا. اي وطيب، نوع القضايا اللي تمسكها ايش؟ قضايا يعني القضايا اللي انا امسكها دائم يعني شركات. شركات. وبتكمل دراسة. اهلين. يا ناس. ايه okay. ايه انا مسكت يعني قضايا في لندن. وش المكالمة؟ وش فيك؟ لا مكالمة يعني بسيطة يعني. ايه وش فيك؟ لا ما في شيء يعني، هذا احد الاشخاص اللي مسكت له قضية. خلينا من القضايا وخلينا من المحاماة. لا بس انا بفهم وش فيك؟ وشو؟ الحين كم عمرك انت؟ 31. لا ما 31، 35. لا 31، مو على كيف. شايب بطاقتك انا 35. 31. 35. مواليد 91. 91 المفروض 31. طيب انا عمري 31. 31 قزمة. اجل انت يعني ما شاء الله من طولك سعود، تراك ربع تولة. وبعدين يعني ترى صدق اقسم بالله. لا عاد تقول عني قزمة. اقسم بالله اني قزمة، شايف انا. وش يعني؟ لا عاد تقول ذا الكلمة. والله العظيم عادي، بس انا قاعد اقول لك الصدق يعني. لا مو على كيف، انا بطلع طولي. ليش تزعلين؟ ليش ما تقولين الحقيقة؟ ليش ما تقولين انا قزمة والحمد لله؟ يلا كم طولك؟ طب كم طولك؟ 170. كم طولك؟ 170. يلا انا بطلع طولي دقيقة. ازعجتني، كل ما حد ذاقت قزمه قزمه، ما عندك غير ذا السالفة. وين طولي؟ إيه، هنا هل ايوه. ايه طولي 165. ما هو ب 65. مو على كيفك. ما هو ب 65. الا والله 65. ايش فيك انت؟ ما يعني لا لا، ليش اكذب يعني؟ تحسبني زي كذابه؟ يا مشكلتس انت يا شهد في حاجة الا انك تمشين كلامس ان انا الصح والعالم غلط. طب انا هذا هذه طولي مشكلتس. 165، ايش تبي انت؟ شهد انا اعرف طولك ترى. يا الله والله العظيم هذه مشكلة شهد، تلبس الكعب وتلبس مدري وشو، ولا اني انا اجي طويلة واخر شيء تجيني هنا يا عيال اقسم بالله. يعني مرة تذكرون اخر اعلان يوم سويناه احنا؟ ماني براد عليك تدري. لا اله الا الله، يوم شفتها جد هذه شهد، الا والله الا لا العالم يسولفون الا شهد كذا جنبي كذا، قلت يا شهد يا شهد. انا طولي 165. يا الله ضحكت لها هل هو نفسه ولا هو؟ بنافر تمشى سميه؟ ولا شيء. سميرفس. قلت الخنافر؟ قلت سنافر. كيف السنافر؟ سميرفس. يلا هذه شهد، اللي بيشوف شكلي وشكل شهد كذا. ترى عادي اقول شركة تيك توك انك تتنمر علي. ما تنمرت. الا متى تنمرت؟ الحين. ها يحسبوني اكذب. 165 طولي. كيف تطلعينه من الجوال؟ ايش؟ كيف طلعتيه من الجوال؟ من هنا. من هيلث اللي في الجوال. ها هذا طولي 165. تبي تشوف؟ ها تعال تعال تعال. ها هذا كم؟ اوريكم طول شهد الصدق. 165 طولي، شفت؟ هذه شهد كذا 165 كذا طولي. طول شهد الصدق يا عيال. كذاب، هذا طولي 165. يلا كذا شهد. وانا قاعد اصور قلت ايش؟ قلت ما انت من المتابعين؟ قلت لا انا شهد. قلت لا صورت معها هذا اشهد كذا طول. انت دنكت عشان تصور معي؟ سمي؟ انت دنكت عشان تصور معي؟ وشو؟ انت يعني نزلت شوي عشان تصور معي؟ الطول عز. اي طب احلف يلا. تواضعا مني. طب احلف يلا. تواضع مني. قلت سمي سمي إيه. اخذي سمي إيه. امري كذا. لا تصير كذاب، يبيني عاد اصور. وانا مشيت يلا خلصت اعلاني مشيت قلت لك ايه ايه. هاو والله ان ما انا الحين قاعدة بس ابغى اسولف، هو يبغى يستفزني بس انا ما في. اعترفي عادي عادي اعترفي. ايه ايش الله اكبر الله اكبر يا شهد، المفروض تعترفين. المفروض تعترفين وخلاص وانتهى. قرب قرب وجهك. اهلين. ايه عرفت عرفت. في اشياء قاعدة. غط سيقانك. اي مالك ما واضح منك. Okay. هاين. سعود اذا فزت عليك بحكم عليك ترسل لي 10 اسود. وين فزت علينا على ايش؟ بجيب لك كبسه. لا ما ابغى كبسه، يتغير النظام. تجيبي لي طلي. شفت ربع طلي. طلي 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 طلي، ما عاد ابي الا طلي بس. ولا شيء. طلي للثلاجه والله يعطيك العافيه. لا. قبل على الشوربه. انا بنسك معاملني معامله application. على الشوربه يا شهد، لا تشوفين هذا الطلي ذي الحمات. الحمد لله كل يوم يتطور. تحسين راس الطلي يقول كذا في القدر، wow يا زينه. خيالك. المشكلة اني شاري لي خيل انا، ودي اروح لها يا اختي قبل يومين. وش شريت؟ خيل. خيل ما شاء الله. ايه؟ اي والله. وش سميت الخيل؟ وش سميت الخيل؟ الخيل سميته اسم. لا. صدق. وش الكاب؟ هذا لاني داخل في مجال الخيول. هم تكون انها احب الشبابي واللي يضحك. يقول ولا السيسي؟ لا لا وين السيسي؟ ان شاء الله بهدي لك واحد انا سيسي. لا الحمد لله عندي. لا عشان يجي يقدس على طول. لا لا عندنا واحد عادي يعني ما احتاج ثاني. بالله عليك انا والله داري والله انت في حالها يا قزمان، حالها غريبه. الحمد شوف لله. يا اللي ما شاء الله يا طولك كرة سلة، انت لو ودوك عند كرة السلة لعبوا فيك انت الكورة. اعقل لان هذا طولك. اعقل. ما راح ارد عليك. سوى فيها انا اللي طولي. وين؟ ريح. وين؟ ريحي بس. ريح. ايش بلاك؟ كثرت اخي المسلم. انا اول مره اشوف آلة مساج طول الشخص. مش كذا، مو كذا يعاملونها ترى، هم مي بمكنسه. لا حسيت انه بيجيني ابهر فحاولت اني انطلع على الجهه الثانيه. انت روعت الابهر. لا يعني شفت بيروح الابهر، لا انا ما ابغى. شلون هو ما يستخدم كذا. لا صقعتها انا كذا عرفتي؟ دائما اضيعها، خلي كل ما جاي بيتجمعون فرقتهم من بعض. شكرا. نفس الدبابات الابهر يتجمعون هنا ويقعدون يحشون فيني، فانا اقدر كذا غر ارش عليهم. انت الحين شلت تويتر من جوالك؟ انا ما عندي تويتر اصلا. ليه ما عندك؟ ما حملته للامانه. ما تشوفه يعني؟ لا ما انا ما يعجبني تويتر، احس انه سخيف. ما يعجبني، لو تسوين النون ما يعلمون سابين عشان كذا انا كرهته. عيا عيا عيا، حتى الناس اللي فيه كلهم كيف ما يفهم. كيف الناس؟ وش اسوي له؟ قلت في واحد مشى وطاح. نطلع السفين. ايه هذا كيف يجي هنا؟ ترى عليك انت اشياء واجد، عرفتي؟ ما ينفع معي. ما ينفع. انا اي والله ما ينفع ابدا، ما تقبلني ولا تقبلته ولا ابي اتقبله ولا تبغى اتقبله حتى اللي فيه. ولا قد جلست مع واحد عنده تويتر، حساب في تويتر لوجهه نفسيه. كلهم تقول جارات. تخيلي ليش انا ما عاد اهتم في تويتر؟ ليه؟ واحد ينزل في حسابه قرآن، اقسم بالله هانت عليه حياتي كلها. ينزل قرآن، ينزل آيات قرآن، تخيل كل ينزل كل يوم آيات قرآن. تخيل كتب له واحد تراك ازعجتنا، يعني تراك يعني كل يوم تنزل تغرد كذا يجلدونه. فعشان كذا خلاص انا مره عجزت يعني اني اتقبلهم ولا اذا. فانا اشوف تويتر يعني حق، يعني اشوف حق متقاعدين. برنامج ما يلق فيني ولا انا الق فيه اصلا. صادق. ما يعني ما توالفتوا. ولا ابغى اتوالف معها اصلا اصلا. أي. شوفي شكل لونه بس. وين؟ سعود ما دخل. ليه؟ يا. يلا. موت وقهر. طلي. الحكم الاول. طلي طلي. ماني بجايبت لك طلي، طفشت. تجيب طلي ولا انا اعرف كيف اجيب الطلي؟ يا اخي ايش فيك انت؟ يعني قول هالمره شهد سامحتك، شهد تستاهلين. يا ليت تجيبين طلي ابيض. انا اللي بجيب لك طلي. يعني تجيبين لي حري. وشو؟ حري. وش حري؟ حري. وش ذا؟ وش هو ذا؟ وش؟ لا تسوين عفويه، okay؟ دخل عفويه، اتكلم زين. وش حري؟ حري. ما اعرف ايش. نفس الهرفي ولا لا؟ ما تاكلين لحم انت؟ نوع من انواع الذبايح اسمه حري. حري معروف. وانت قاعد تتشرط حطي في النوع. لان انا احس انك بتجيبين لي ذيك اللي ذنبها طويله، سكنيات ما تعجبني. ايش كنيات؟ ابدا. يجي ذنبها طويل كأنه ثعلب. ما مرة قد السياكل، عرفت السياكل؟ سواكن. والله العظيم مرة جابها في العزية، جابها واحد يا ولد من حقين العزية مربوع. ما قد عمري في حياتي شفت ذي السواكن. المهم انا في المصلحة حق العزية، والله في حياتي كنت ورع انا. وامي موصيتني اجيب ذبيحة. معشيه اخوانها. تخيل وش صار؟ صار. يلا. تخيل دخل، قلت مفطح وكذا، وجلست انتظر برا، ورع انا ماني بكبير يعني. وانتظر شوي، لو والله العظيم ان جاب السواكن. يوم جاب السواكن انا ما شفت راس الذبيحه، شفت ذنبتها طويله. وانا اجيك واسع واروح لامي، قلت يمه في واحد جايب ثعل. قالت امي كيف ثعل؟ قلت والله انا جايب ثعل، بس ان الراس راس طلي. وش هو ثعل؟ كيف ما تعرفين انت لا ثعل ولا تعرفين حيوان ولا تعرفين شيء انت في الحياه؟ خلاص قاعد اسالك جاوبني. راس طلي عنز. وش هو الثعل؟ ثعلب. ولكن ثعلب مكار. ثعلب مكار. طيب عاد انت مره صقتي يعني على انك ما تعرفين الثعلب المكار. انا في حياتي ما قد شفت احد يقول ثعلي. ثعل ثعل. ما ادري ثعل، خلاص ثعلب. خلاص وش يعني ما اعرف في اخر الدنيا؟ جاوب على قد السؤال، لا عاد تكثر سواليف. انت يلا يعينها. ذا الطربوش الغريب. يلا طيب بعدين. رحت لامي. ايه. يما في واحد ذابح ثعلب مكار. قالت امي كيف ثعلب مكار؟ قلت ذا وشوي الا واروح ذا اللي يوم جيت عنده وصورته الا راسه راس طلي. يا ربي يا ربي لا يكون هذا مرهم. واروح ارجع لامي مره ثانيه، قلت يما والله العظيم طلع راسه راس طلي. قالت امي لا يا رجال هذول سكنيات. قعدنا نضحك انا امي من طريق العزيه عند كوبري حرج، كان في زحمه، قعدنا نسولف انا ذي السالفه، امي ضحكت يعني من قوه الزحمه. استانست انا وامي. معنا ذبيحتنا مودينها للاهل. الحين وين السالفه؟ السالفه خلاص تعدينا مصلخ العزيه، قد احنا ماسكين خط رحنا، ثم رحنا عاد ودينا ذبيحتنا للمصلخ، ثم رحنا لخوالي، ثم عشينا خوالي، ثم علمتهم السالفه، ضحكوا هم على الاكل وضحكوا، كلنا ضحكنا، استانسنا ذاك الليله ورقدنا عندهم عاد، انبسطنا ذاك الليله كلنا عند جدي. انا دائما استانس عند اهل امي، ما استانس عند اهل ابوي. ما أنت ليه؟ مثلي؟ ليه؟ كذا استانس عند خوالي اكثر من عماني، شوي شديدين، يقوم من عمرك. خوالي لما يعطيني على كيفي. وخوالك عادي يعني تفهم. خوالي دشير، يعني ما بدشير، يعني كويسين، يعني ذكرت. الحمد لله. شهد ايه؟ انت تحبين خوالك ولا عمامك؟ انا ايه؟ انت واضح تحبين خوالك. انا احبهم كلهم. لا، لازم جهة واحدة. لا، احبهم كلهم. يا شين اللي على بالهم احبهم كلهم. كيف؟ خايفه. اهلي حره، انا بعد ما احبهم تخاورني. لا، يعني تبين خوالك اكثر ولا اهل ابوس اكثر؟ كلهم. اختاري. فكنا لا، مش فقط. مشاكل، كلهم وقضينا. طيب، انا عندي فكرة. يلا تفضل. اذا قلت كذا حجانس انت تحبين خوالك، واذا ما حركتي حجانس انت تحبين عمامك. يعني الحين هذا سر. تحبين يعني ما يقدرون يدرون، تقدرون تقولين مفبرك، مقصقصين مقاطع، بس قولي كذا تحبين خوالك ولا عمامك؟ خوالك يا غبي، خوالك. جاني اتصال يا ويلي. هلا. الله يعافيك. ما ادري مين وش اللي وين يوشي. كررت السؤال 100 مرة، مين يوشي؟ وش اللي تقولين لا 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 تقرين؟ وش اشغلتني تسأل عنها أكثر من سألت عن نفسها؟ شرقتني. لا تقولين اسمها، لا لا. عيال. طب قولوا لها لا تكتب اسمها عندي، مش ما اعرف البنت انا، وش من ذي؟ اشغلتني. لا، عيال، كررت السؤال 100 مرة. عيال بقول لكم شيء. ايه. عيال انا من بداية الليل وانا شاك في حاجة من اليوم يا ولد، قلت شكل في تعليق. ما في تعليق، في تعليق، ما في تعليق. ولكن الشيء اللي صاير في بثي انا اليوم، ما تلاحظون بثي 12000 13000، وفي واحد هنا من الدبابات يا بلفيتي يحس يعني عرفت لي يا ولد يا اخي، عرفت ايه، اشوف انا بترتفع 20 وترجع على طول direct. هذا طبعا هجوم من البشكه المتجمعه يا بلفيت، يعني ترى احنا مسوين اذكياء. ومن اليوم انا قاعد اشوف اصلا، من اليوم اشوف اي انا من اليوم اشوف 20 ثم تنزل تخرط الى تطلع 10 20 بعدين تنزل مرة واحدة. تخيل انا مثلا الحين بثي 14 طبيعي. في الصباح 10 11000 12. تخيل اقعد شوي وانا اسولف معك تنقز ل 21000 direct كذا، 21 ترجع على طول. فهمت الحركة؟ ايه. انا من اليوم اشوف، ولكن لين جاني اتصال كذا علمني السالفة كاملة. هم يحسبوني انا دلخ يعني، قال لك اني يعني لا لا لا، هو اصلا شوف عشان اقول لك البث اذا صار البث مرة قوي تلقاك ترتفع طبيعي وترجع طبيعي. ايه. فهمت علي؟ فهو حاول يسوي ذي الحركة الثغرة ذي، يدخل ويصكها كذا ويرجع، يصكها كذا ويرجع. ما جاء عند ذا، من يوم ما اشوفه عندي وانا شاك من اليوم في الموضوع. انا احس ان جوالي معلق من اليوم، اناظر اناظر اناظر، وارسلت الواحد من عيال من اليوم، ارسل له قلت يا ولد انا بثي في غريب، قلت اطلع شوف وش، انا ما ادري. ولكن لا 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 عزوز مستحيل. ما ادري يا اخي، اشوف الثغرة من اليوم يا اخي، ما ادري وش السالفة، عرفت اللي اوف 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 اوف. ولكن على مين تلعبها؟ على مين يا ابن الناس؟ وحي ما ادري. يا اخي ما ادري بس يا اخي مو طبيعي يا اخي. ما ادري هي صارت في البرنامج، ما ادري، بس ما شوف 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 شوف، ها. ايش ارتفع؟ 18، رجع الحين 14 كما كنت. يلا قل لي كيف. طب ليش يسوون كذا؟ ما ادري، اقول لك من اليوم انا اشوف الوضع مستغرب. غريب، هم يقدرون. سجلوا ذا المقطع عندكم وتذكروا كلامي هذا. ماني بولد محمد، هم لاني انا افهم بالمشاهدات. كيف؟ يقدرون يتحكمون بالمشاهدات؟ لا، فيه ابى اعلمس عشان تفهمين الطريقة صح. انا في البثوث افهم في البثوث من زمان. في الحين في المشاهدات الحين مثلا انا سويت مثلا ناس تحدي قوي، تلقى المشاهدات ترتفع تلقائي، يعني العالم تتفرج في حماس الموضوع. حلو؟ ترتفع تلقائي، بس مستحيل، انا اتحدى لو تبي اللي تحدى المشاهدات ما تثبت. المشاهدات يعني مثلا تجيب مثلا انا 30 تلقى 31 32 33 34 41. تخيل لو اقطع انا ال gift واتكي حالي واسولف، لا تلقاها تنزل تلقائي على طول 5 3 2، طبيعي جدا تنزل تنزل، تلقاك تثبت شوي على الرقم اللي انت جاك شو ثاني سواليف ضحك، تلقاها ترتفع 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 عادي، بس ما تقعد تشوف الارقام تقول كذا تنزل تنزل زي الاسهم، عرفت؟ ترتفع تنزل تنزل على طول ترتفع زي كذا. فهمت علي؟ مرة غريب. ما أنا ما أدري يا أخي طريقة اللي هو، بس مستحيل إنك مثلا أنا جيت 60 70 وقف الرقم كذا 70 ثابت، مو بصحيح. تلقاها ترتفع ترجع تخبط. يقولون وصلت 17 ونزلت بسرعة. ما ادري، انا اقول من اليوم انا اشوف. لا لا يا ابن الحلال، خلاص فاهم عليك، اهم شيء انك مبسوط ببثك وتضيع. اكيد مبسوط، احد ما يشوف وجيهكم ذي وما ينبسط. صاحيين انتم. صاحيين انتم. يلا انا بروح ارقد. وخفرة شكرا. يلا شكرا. الطلي اليوم يجيني مقطع. ما في لا طلي ولا شيء، تشغلنا. كفاية طلبات، كفاية طلبات. كبسة. خلاص كبسة. طيب وش قاعدك وش كني قايله انا؟ قلت خلاص. خلاص يلا اتفقنا. يلا بقى مع السلامة. مع السلامة. يلا بروح ارقد. انرقد. يلا مع السلامة. اتحداك ترقد، اتحداك. والله برقد. اتحداك. والله برقد. يا نصبك. خلاص روح ارقدي. خلاص انا انام اصحى بسم الله على قلبك فاتح. لا والله. الفطور فاتح. لا والله. الا انت بعد الفطور تفتح. لا والله. وتتسحر في ال live. اتسحر في ال live، ولكن الفطور ما افطر في ال live. بعد الفطور تفتح قلت انا. افتح الساعة 12، انت تحسبين الليل لان هذا الساعة 12. انت ذاك اليوم فاتح الساعة 9 ما ادري 8. ايه تلقاني ما فتحت انا في الليل. تعوض يعني. يعني اذا ما فتحت انا في الليل اداوم، اقول في الليل اداوم لكم الفطور. طيب يلا مع السلامة. يا هلا.